ولا قصدك على 37؟ ايه، زعما النكاح، زعما par exemple I imagine سما نتايا راك مع وحده، واش عجبك فيها؟ سما واش يعجبك؟ وجهها يعجبك؟ Bon، يعجبني ال mentalité تاعها، يعجبني ال physique تاعها، تعجبني واش دير هي في حياتها، فاهمه واش عندها في راسها. OK، حابين نسقسيك حاجه، هذه question شابه بزاف، هذه good question. OK، كيف، OK، واش تحب دير معاها في الفراش؟ مثلا كيف في الفراش، كيفاش تحب دير معاها؟ Mais شغل هذه une question شغل شويه personnelle خو. ايه، بصح par exemple واش يعجبك سما la position سما تاعك سما؟ Bon، تعجبني فيها وجهها. Non، par exemple شوف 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 شوف، نهضروا شويه niveau هابط شويه، وين تحب توشي؟ وين تحب تلعب؟ وين نحب توشي؟ القنفود هو الاول قاعد. واش عيطولو؟ Le vagin. اه OK، إيه. ومن بعد ترمى، ومن بعد نروحوا للزيزه. اه، اسمها هكا تبدا انت، تبدا partie 1. من تحت وطلع، من تحت وطلع. إيه، OK، كي تكمل كلش واش تحس روحك؟ L'énergie تاعك؟ نحس روحي so happy، so happy، yeah، so happy. مليح السكس صدق مليح. ما بزاف مليح خو، j'adore خو. اه OK، واش تلحق ال message الناس راهم يسمعوا فيك؟ واش تلحق لهم ال message؟ نلحق لهم message، نقول لهم خاوتي مارسوا السكس، ما تغبنوش روحكم، parce que كي تمارسوا السكس تقدروا موراها ديروا بزاف امور، و surtout الشعب الجزائري manque sexe، فهم؟ OK. يضل يسبونجي، نقول له روح شرب بالعود ديالك باش تقدر تقرا، باش تقدر تخدم، باش تقدر دير بزاف امور. صح، هذه هي الحياه، هذه هي fucking الحياه. الله يجعل خير، بارك الله فيك الاخ، you good boy. راني في مونريال الامين. ايه، مليحه مليحه، رحت لها، رحت لبريتيش كولومبيا. بريتيش كولوم في الصيف ان شاء الله الامين. الله يجعل خير. امين خو، هيا تشاو، الله خو. ايه صح. صح.